اذا عندكم زوج فخاذ ولا les cuisses، اروحوا نحضروا هاد la marinade وين يبان مع الدجاج تاع برا. هاد الطريقة من بين ابن الوصفات اللي راح تجربوهم في هاد الصيف. تبعوا معايا الوصفة وطريقه التحضير. واحد البنه واش نقول لكم. الحاجة الاولى، هنا عندي وحده فرماج تاع ريجيم وعندي مغرفه تاع طوماطيش تاع الباطا. من بعد هنا نضيفوا لها مغرفه تاع العسل، اي عسل عندكم في الدار استعملوه. وهنا عندي مغرفه تاع الخل، وبلا ما تنساو عصره تاع القارص. من بعد هنا عندي 4 سنات تاع الثوم كنت رابيتهم. والسر البنه في هذه الوصفة وحده جامبو تاع الدجاج، هي اللي راح تعطي لكم البنه. وهنا عندي كيري دجاج راه متوفر، يعني فلفل الكحل، وبلا ما تنساو هنايا الفلفل عكري. ونزيد مغرفه صغيرة تاع الملح ونص مغرفه صغيرة تاع الكركم. من بعد هنايا عندي نص كاس تاع الماء ونزيد ربع كاس صغيور تاع الزيت. نخلطوا مليح المكونات تاعنا ونتحصلوا على هاد la marinade. من بعد هنا تجيبوا الفخاذ ولا les cuisses ولا الجناح، كل واحد واش عنده، نمارينيهم bien بهذه الطريقة. وهنا لازم تقطعوهم كيما انا. من بعد هنا نحطوهم في ال plat تاعي ونزيدوا نروحوا نقطعوا البطاطا تاعنا حوالي 3 حبات، 4 حبات، كل واحد وحسب الافراد تاع العائلة تاعو. نحطوهم في هذيك la marinade تاعنا ونعاودوا نردوهم في ال plat. من بعد هنا من الفوق نحطوا لهم papier cuisson، تحبوا الومنيوم، انا هذا واش كان عندي، حمرتهم وتحصلت على هذه النتيجة. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. ما تنساوش تبارطاجيو الوصفة وتخلوا لي رايكم وتعليقاتكم في les commentaires، والسلام.